سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آيات بينات. وين أين المد بعد النون؟ بينات. النون ما حركت. بينات. بينات. أعيدها من هنا. آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله نبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي ما يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة تدخلوا الجنة
جنة ولما يأتيكم ما هي حركة التاء؟ يأتيكم لا تمدها قليلا مثل الياء. يأتيكم ثالو أعيدها. يأتيكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وذل حتى وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب يسألونك ماذا ينفقون ينفقون ماذا ينفقون قل ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين الراء بعدها ألف. الراء ما حركتها؟ أقربنا. الباء ما حركتها؟ أقربنا. أيوة. والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم.